السلام عليكم، صلى الله رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. هنعمل النهاردة أصحابي بانكيك. طبعا المدارس ينفع معانا لللانش بوكس أو للعشاء أو الفطار مع كوب حليب، يبقى اختيار ممتاز وسهل وسريع. وكمان لو هتعمليه لللانش بوكس تقدري تعمليه من بالليل، ومجرد تحطي للولاد مع الفاكهة والعصير أو الحليب في اللانش بوكس الصبح وتريحي نفسك. الوصفة دي أنا جربت وصفات كتيرة جدا، من أنجح الوصفات اللي هتجربوها. ممتازة، فلافي كده وهش وخفيف، ولا بنحتاج نخفق بمضرب كهربائي ولا اي حاجة. ما بياخدش دقيقتين بالظبط في العمل. وهنعمله بطريقتين: بطريقة الصينية اللي هي بتاعة البانكيك اللي بتديها تكون سميكة شوية، او اي صينية عادية نون ستيك. زي ما انتوا شايفين شهي شكله تحفة. قدموه مع العسل او مع طبعا الولاد كلها بتحب النوتيلا. زي ما انتوا شايفين غير طبيعي. بس لو كنت اول مرة بتشرفوني يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس واكتبوا لي كومنت حلو عشان ارحب بيكم، واكيد دعمكم هيفرحنا. خلونا نسمي بسم الله ونبدأ الوصفة. هنا اصحابي المكونات سهلة جدا. معانا كوب وربع من الطحين، يعني بتنخليهم طبعا كويس، وحطيت عليهم رشة ملح. والناس اللي بتسأل ايه اللون اللي هو البينك اللي هو بيبقى على الطحين، هو ده ملح الهيمالايا يعني، او ملح عادي مفيش اي مشكلة. ومعانا معلقتين كبيرة من السكر، حبة بيض واحدة، معلقتين زيت، ومعانا كوب الا ربع من الحليب، ورشة فانيلا والبيكنج باودر اكيد. هنا اصحابي بننزل بالبيضة. طبعا لازم درجة البيض والحليب والاشياء اللي بنستخدمها في اي معجنات او اي كيك لازم كلها تكون بدرجة حرارة الغرفة. نزلنا بالبيض ومعاها رشة الفانيلا ومعلقتين السكر. طبعا المقادير كلها هكتبها لكم في صندوق الوصف عشان الناس اللي بتتلخبط. هندمج البيضة مع السكر مع الفانيلا، نتأكد بس ان السكر داب. ويفضل ان السكر اصحابي يكون حبيباته ناعمة. لو الحبيبات خشنة ياريت تديله لفة كده في مطحنة الخلاط عشان يدوب معاكي بسرعة، لانها بتفرق. الحاجات الصغيرة دي بتفرق في النتيجة النهائية للمنتج اللي انت بتشتغلي بيه او بتعمليه يعني. هنا اضفت معلقتين الزيت. طبعا اللي يحب يستبدل الزيت بالزبدة مفيش اي مشكلة، بس هو كان بالزيت خفيف جدا وهش جدا صراحة. دمجنا كل المكونات كده حتى اتأكدنا ان السكر دايب تماما. يا جماعة اللي نسي يحط اللايك لو سمحتوا ارفعوا الفيديو باللايك عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. يعني انت لما بتحطي لايك بتدي اشعار لخوارزميات اليوتيوب ان الفيديو عجبك، فيبدأ يقترح على ناس جديدة. فمش هنخسر حاجة. اقل دعما للقناة ان احنا نحط اللايك، ولو شيرتوا الفيديو وكتبتوا لنا كومنت حلو قمر زيكم كده يبقى جزاكم الله خيرا. اضفت اصحابي هنا الحليب ودمجت المكونات السائلة كلها مع بعض. وهننزل بالبيكنج باودر، والتزموا بالمقادير اللي هكتبها في صندوق الوصف عشان نديك النتيجة المظبوطة. انا بحب اضيف البيكنج باودر مع المواد السائلة كده واديله خفقة خفيفة قبل ما اضيف الطحين، بالذات في البانكيك بتفرق جدا هذه الخطوة يعني. وهنزل بكمية الطحين اللي منخولة اقل حاجة مرتين. كل ما بتنخلي المكونات بتديكي هشاشة للبانكيك او للكيك. حتى الخبز لما بننخل الطحين بيديكي هوا، بيبقى الطحين خفيف كده ويديكي نتيجة حلوة جدا سواء في معجنات او سواء في كيك. هنفضل ندمج كده شوية شوية حتى نتأكد ان الخليط صار ناعم جدا سموزي، يعني ما يكونش عندي اي تكتلات من الطحين. هو بس بياخد دقيقتين كده بالمضرب اليدوي. ما بنحتاجش فيه مضرب كهربائي ولا خلاط ولا اي حاجة. اهو بس اتأكد ان ما عنديش اي تكتلات، وكده القوام بتاعي ممتاز. شايفة بقى القوام لازم توصلي بالقوام ده. طبعا ممكن لو لقيتيه اتقل من كده ممكن تخفي بمعلقة حليب، لان انتوا عارفين ان الطحين بيختلف من مكان لاخر، وفي طحين بيشرب وطحين ما بيشربش. فاهم حاجة انك توصلي للقوام اللي انت شايفاه ده. اهو كده مفيش تكتلات، الخليط ناعم. خلاص كده معانا جاهز. في بعض الوصفات يقولك ريح خليط البانكيك ربع ساعة أو 10 دقايق. لا، الخليط هذا على طول بنشتغل فيه، هي وصفة سريعة ما بنحتاجش نريحه ولا أي حاجة. دي اللي هي المقلاية اللي هي بتديكي البانكيك بيبقى كلهم بشكل واحد. وبتنفع برضو مش للبانكيك، بتنفع لخبز، اللي تقلي فيها بيض، للبرجر زي بتاع ماكدونالدز وكده.
موجودة في كل السوبر ماركت وسعرها حلو يعني مش غالي ولا حاجة. لو انتوا حبيتوا تعملوا بيها انا قلت اعمل لكم جزء من العجينة بهذا المقلاية وجزء بالمقلاية العادية اللي موجودة في كل بيت. هنا اصحابي لازم المقلاية تبقى سخنة والنار تبقى متوسطة، وبعدين انزل شايفين بعصاية الشيش طاووق بنحرر الاطراف، ما بندهنش المقلاية اي مادة دهنية، ما هو المعلقتين الزيت كافيين جدا ان البانكيك ما يلزقش منك ولا اي حاجة. بحرر الاطراف وعلى طول بروح بطرف العصاية بتاعة الشيش طاووق مباشرة بنقلبها وبتاخد لون كده اهي، ما بتكملش ثواني على الوجه التاني اصلا. وبعدين انا بحطها على مقلاية قديمة عشان يعمل لي توزيع للحرارة، لان انا لو حطيتها هتلاقي جزء من البانكيك احمر وجزء لسه محمرش. فبتحطيها على اي مقلاية او اي شياطة بتاعت الرز اللي عندك تكون قديمة مش بتستخدميها، بخليها للحاجات دي عشان توزع لك الحرارة على المقلاية. طيب انا ما عنديش المقلاية دي، اي مقلاية ما بيلزقش فيها الاكل، تيفال جرانيت اي حاجة موجودة عندك. وطبعا انا بعمل مقدار وحدة البانكيك، انا بستخدم شايفين الكوب المعياري اللي هو التمن، مش الربع، التمن الاصغر من الربع اللي هو نص الربع، اللي هو ما يعادل معلقة ونص كبيرة بالظبط اهو. بنزل عشان يبقى كلهم بنفس الحجم. شايفين اول ما بنقلبها على طول مباشرة اول ما تشوف الفقاعات والسطح بدأ يجف خلاص مباشرة بنروح محركينها اهو. شايفة يعني صراحة خطير. هنا بقى اصحابي طبعا العادي طبعا بيتحط عليها مكعب زبدة، بس انا عندي ما بيفضلوش الزبدة. وبننزل عليها بقى بمعلقتين عسل كبيرة كده وخلونا نطعم ونتحمس كده ونطعم هش جدا خفيف، يعني كأنك بتاكلي كده حاجة سحاب يعني صراحة. طعمه غير طبيعي وشايفين ما خدش مننا وقت. عايزة بقى تقدميه سادة كده زي ما انتي ممكن تخليه تشيلي نسبة السكر خالص ويبقى حادق وتقدميه مع جبن وكده، او مع شوية فاكهة حلوين كده حسب المتوفر عندكم. او لو زي الولاد كلهم ما بيحبوا نحط معلقة نوتيلا ونلزق كل اتنين مع بعض اهي زي ما انتوا شايفين. انا بفضل ان احنا نلزق بعد التسوية. في بعض الوصفات او بعض الطرق ان انت تحطي معلقة النوتيلا وتغطيها بجزء تاني من الطحين، على ما بيخلص البانكيك اللي استوى بتلاقي النوتيلا نشفت داخل البانكيك. لكن كده انا بشوف افضل بعد التسوية تحطي معلقة نوتيلا